على أوسمة أجنبية. تدخلاتكم في اليمن وضرب الحوثيين بطريقة إثنية ومذهبية حقيرة بكل تحالفاتكم هذه، وقتل شعب لأنه يدافع عن نفسه، وعندهم مشاكل بيناتهم اليمني. ايش دخلكم باليمن؟ ذهابكم للبحرين، تدخلكم الآن في ما دخل هذا الآن في داخل سوريا. ماذا يسمي هذا العالم؟ ما دخل اليمن اليوم؟ ماذا يسميه؟ من أنتم لترسموا المنطقة؟ من أنتم حتى ترسموا سياسة المنطقة بطريقة السلاح؟ احنا نعرف الجيش السعودي 150,000 واحد وفاقدين إرادة القتال، وأنتم الآن تتحدثون بعنتريات وعنجهية كأنكم الآن يعني المقدمة. أنا لا أعرف عن ماذا نتحدث. عندكم فلوس نعم، لكن ليس عندكم رجال. يا عزيزي خلينا نلتزم بالسؤال. أنا سأرد على هذا الأفاك الذي أمامك، هذا الذي كان يخدم إيران وخدم الأمريكان بنفسه. هو هذا. نحن رجال غصبا عنك، ولو كنت رجلا لواجهتنا بدون إيران، لكنك تحتمي خلف إيران، ولكن سندوسك أنت وإيران والأيام بيننا. هذه أولا. ثانيا، إذا تحدثت عن هذا الموضوع أرجو أن لا يذهب ويهرب من الموضوع ليتحدث عن اليمن ويتحدث عن ما إيران بنفسها قالت أنها تحتلكم، وقالت أنها في عاصمة الدولة الساسانية، ولم تقل كلمة واحدة. لقد سكت مثل المرأة، والآن تريد أن تعلمنا. نحن بلاد الحرمين، إذا لم تعرف نحن قبلة المسلمين، وهذا هو مكاننا. إذا لا تعرف ما معنى قبلة الإسلام فأنت جاهل، لأنك لا تعرف ما هو الإسلام. هذا أولا. ثانيا، سليماني ماذا يفعل لديك؟ ماذا يفعل تقول؟ من يأمركم؟ أصبحتم عبيدا لطهران. عراق الزمن الماضي الذي كان يرسم، التي كانت إيران تخشاه وكانت تسجد له، الآن أصبحتم أنتم من يسجد لإيران. تبا لك إذا كنت سعيد بهذا أن تكون عبدا. لا، هذا غير مقبول أبدا، غير مقبول هذا المنطق. فهو هذا قدر. يعني ممكن منتكف والمملكة عظمكم ونا، لو صعقناكم تضيق بكل مساعي. والله ان نحمس وجهك حمس بنا، ليه تخضع هامتك غصب الخضاعي. علموا القرآن يحذر من زعلنا، قبل لا يصبح ضحية للسبوعي. يا يكذب اللي على لوبات الجنة، لك نهار ابو العبس الوهشانة.